السلام عليكم شباب. اليوم عندنا شرح كيفية صنع ملصقات متحركة على التليجرام. أول شي لازم نسوي لنا قناة على التليجرام، هي لازم تسميها. بعدين الملصقات اللي تريد تسويهن على التليكرام تدزهن للقناة مثل أي ملصق يعجبك، مثل هذا همين، هذا الملصقات يعني هذا الملصق. بعدين تروح على البوت مواصلة ملصقات، تسوي سلاش وتختار نيو انيميتد هذا. بعدين تحدد الاسم مال الملصق، مثلا تكتب اي اسم تخليه ببالك عادي. ورا ما تكمل ترجع القناة وتحدد الملصقات اللي تريد تسويهن، تنطيهن حفظ في الملفات على الايفون، حفظ. بعدين ترجع تخرج تروح على اليمين على الملفات اللي تنزلها، تروح على اليمين على الايفون. بعدين راح يطلع عندك نفسي مثل حددت الاستيكرات ذني مكتوب عليهن العنوان animatedsticker.tgs. من تعرفون تشوفون انه هنا محفوظات ترجع على التليكرام. بعدين على القناة نفسها تحذف ذني، تحذف. بعدين تروح على الارسال ملفات اكبر الدرايف، وراها تحديد الملفات مال الملصقات، تضيف فتح. راح كلين ينرسلن. من يكمل الارسال للقناة اول واحد تاخذه وانت توجهه تسوي له توجيه من للبوت مال الاستيكرات. راح ترجع البوت الاستيكرات، هسه تدزله اي ملصق موجود عندك مثل هذا. ترجع للبوت تدزله من اي موجود تريده. بعدين تروح تختار ثالث واحد، تروح البوت مال الملصقات. عادة حتى لو يطلع لك هيك شكل من مرسول يعني كأنما ستيكر، بس هو يعني مو ستيكر، ما يفتح عندك لأن الملف ما يفتح. من ورا يعني ظل هكذا تدز مثل أكثر من ملصق. فبعدين دز ببلش عندك هذا، تحدد الاسم مال الستيكر. بعدين سكيب. بعدين تدزله رابط اللي تريد تسوي بيه الستيكر حتى تنشر الرابط مثل اي شي. بعدين تنتظر تدوس على الرابط. هيك صار نوع حفظ. هذا هو الشرح مال صنع ملصقات، واتمنى تشتركون بقناتي على التليجرام اللي هي خاصة بس بالملصقات.